بريداتور، مسيرات الشيطان التي أسقطت الدفاعات الجوية لجيش صدام. برزت الطائرات بدون طيار بقوة في قلب الحروب والصراعات الدائرة في المنطقة، بوصفها سلاحاً متعدد الأدوار تتسابق على امتلاكه الدول والجماعات المسلحة، وتتصاعد أهميتها كلما تمكنت الدول من تطويرها وحيازتها. وفيما يلي عزيزي المشاهد، نستعرض لك في هذا الفيديو مسيرة الشيطان بريداتور، والتي لعبت دورا مهما في الغزو الأمريكي للعراق، وكيف تسببت في إسقاط الدفاعات الجوية لجيش صدام حسين. بريداتور، الجاسوس الطائر. المواصفات: هي طائرة متوسطة الارتفاع وطويلة المدى، صنعتها شركة جنرال أوتومكس الأمريكية. وزن الطائرة فارغة 512 كيلوغرام، ويبلغ وزنها بأقصى حمولة 1020 كيلوغرام. يبلغ طولها 8.22 متر، وعرض أجنحتها 14.8 متر. يتم تشغيلها بمحرك من نوع روتاكس 914 يولد قوة 101 حصان، تدفع الطائرة بسرعة تصل إلى 135 ميلا في الساعة على ارتفاعات تصل إلى 7620 متراً بمدى 1100 كيلومتر. تبلغ تكلفتها 40 مليون دولار. جسم البريداتور عبارة عن خليط من ألياف الكربون والكوارتز المزدوجة مع الكيفلار تحت جسم الطائرة، وحواف الأجنحة مصنوعة من التيتانيوم. يسمح التصميم البسيط وخفيف الوزن لجسم طائرة البريداتور بحمل حمولة تصل إلى 204 كيلوغرام، والبقاء في الهواء لمدة تصل إلى 24 ساعة. من أكثر الأشياء المميزة للبريداتور وهي سهولة وسرعة نقلها لميدان المعركة، حيث تنقسم الطائرة إلى 6 قطع يتم نقلها في صندوق ضخم يسمى بالتابوت، والذي يحتوي على جسم الطائرة والأجنحة والذيل، ومع معدات الهبوط ونظام الدفع وإلكترونيات الطيران. أنظمة القتال: تتكون كل وحدة تشغيلية لمسيرات بريداتور من 4 طائرات بدون طيار مع أجهزة استشعار ومحطة تحكم أرضية، تضم حوالي 82 فرداً منهم طيار واحد، و2 من مشغلي أجهزة الاستشعار، ومجموعة اتصالات بالأقمار الصناعية. هذا الفريق المتكامل قادر على استخدام 4 طائرات للمراقبة على مدار 24 ساعة داخل دائرة نصف قطرها 400 ميل بحري من محطة التحكم الأرضية. تعمل البريداتور بنظام الاستهداف متعدد الأطياف Multi Spectral Targeting System MTS، ونظام توجيه بالليزر وبالأشعة تحت الحمراء. تقوم هذه المستشعرات المدمجة بحساب سرعة الرياح والاتجاه ومتغيرات ساحة المعركة الأخرى، وجمع كل تلك البيانات معا من أجل إطلاق صواريخ من نوع هالفاير المضادة للدبابات. يتم التحكم في الطائرة بنظام الملاحة بالقصور ذاتي GPS ونظام APX-100 لتحديد الصديق أو العدو. التاريخ القتالي: في اليمن، أحدثت العمليات المنفذة بواسطة الطائرات الأمريكية دون طيار من طراز بريداتور وريبر فجوة قيادية في صفوف جماعات أنصار الشريعة التابعة لتنظيم قاعدة الجهاد في جزيرة العرب، بقضائها على أبرز قادة هذه الجماعة بين عامي 2012 و2015، وذلك بأقل تكلفة بشرية ومادية، محققة بذلك ما لم تحققه القوات اليمنية وأحيانا الأمريكية في العديد من المواجهات البرية وعمليات الطائرات الحربية المأهولة. في العراق، شاركت طائرات البريداتور في القتال جنبا إلى جنب مع الطائرات الحربية المأهولة، وقدمت الدعم الجوي للقوات البرية، ونقلت لها إحداثيات المناطق التي لم يتم فيها قمع الدفاعات الجوية للقوات العراقية بشكل كامل. كما نقلت لها أماكن وتمركزت قوات الحرس الجمهورية، والتي تم قصفها بأسلحة ثقيلة أنهت عليها، وجنبت تعريض حياة الجنود الأمريكيين لخطر المواجهة مع هذه القوات. أحرز استخدام مسيرات البريداتور تقدما كبيرا للقوات الأمريكية بالعراق، وكانت دافعا لانسحاب غالبية القوات البرية الأمريكية عام 2011، حيث تم تعويض ذلك بمضاعفة نشاط تحليق الطائرات دون طيار باستمرار في المجال الجوي العراقي طوال السنوات التي تلت الانسحاب.
ولا يختلف الأمر في العراق عن أفغانستان، والتي نفذت فيها الطائرات الأمريكية دون طيار خلال عامي 2007 و2009 نحو 476 غارة. عمليات الاغتيال. تعتبر عمليات الاغتيال باستخدام البريداتور الأكثر شهرة للنسخة القتالية منها في 7 فبراير 2002، عندما استخدمت وكالة المخابرات المركزية طائرة بريداتور مسلحة لمهاجمة وتدمير قافلة من السيارات رباعية الدفع تنقل عناصر مشتبه بهم من القاعدة. وفي 3 نوفمبر من عام 2002 استخدمت وكالة المخابرات المركزية طائرة بريداتور لإطلاق صاروخ هيل فاير على سيارة في اليمن، مما أسفل عن مقتل قائد القاعدة سنيان الحارثي الذي يعتقد أنه مسؤول عن تفجير المدمرة الأمريكية كول. على الرغم من ندرة استخدام البريداتوف في مثل هذه العمليات، إلا أن أي من هذه المهام لم يكن ممكنا باستخدام الأساليب التقليدية دون المخاطرة بحياة عناصر بشرية. نشأة الطائرات دون طيار ومراحل تطورها للأغراض العسكرية. يشير اصطلاح طائرة دون طيار إلى الطائرة التي يجري التحكم فيها عن بعد، وأحيانا يكون التحكم ذاتيا. وقد واجه هذا الاصطلاح الكثير من النقد، لأن الطائرة تقاد عن بعد عبر طيار أرضي، وهو من يتكفل بمنع وقوعها. لذلك يستوصب الأخذ باصطلاح الطائرة غير المأهولة أو أنظمة الطائرات غير المأهولة. كذلك يعمد البعض إلى تداول الاسم درونز المأخوذ من اسم ذكر النحل، حيث برز ذلك خلال الحرب العالمية الثانية بين عامي 1939 و 1945، عندما ميزت هذه الطائرة بأشرطة سوداء وضعت على طول ذيل كل منها لتبدو كذيل النحل. وقد ظهرت أول طائرة بدون طيار في إنجلترا عام 1917، ثم طورت عام 1924. ومنذ الحرب العالمية الأولى كانت الولايات المتحدة وألمانيا والمملكة المتحدة أولى الدول استخداما لها في جيوشها، ثم لحق بها الاتحاد السوفيتي في ثلاثينيات القرن الماضي. وقد أتاحت الحرب العالمية الثانية والحرب الكورية المجال لاستخدامها من قبل الولايات المتحدة في الأغراض التدريبية وكصواريخ موجهة في التصدي للطائرة الحربية المأهولة بالطيارين. وكانت الواحدة منها تستخدم في كل غرض من تلك الأغراض مرة واحدة، لذلك أنتجت منها نحو 15,000 طائرة عبر مصنع يقع جنوب كاليفورنيا. أما دورها في المجال الاستخباراتي فقد برز بعد حرب فيتنام، كما ارتبط ذكرها بالاستخدام في الهجوم على كوسوفا عام 1999 حينما زودت آنذاك لأول مرة بالصواريخ. ومع ما وصل إليه التطور في مجال الطائرات دون طيار، إلا أنها لا تزال تواجه مشكلات فنية وتقنية مختلفة تسببت لها في الكثير من الحوادث. فقد كشفت تقارير صادرة عن وزارة الدفاع الأمريكية البنتاغون عام 2010 عن تحطم 38 طائرة بدون طيار من طراز بريداتور وريبر خلال عمليات الجيش الأمريكي في كل من أفغانستان والعراق، و9 طائرات أخرى أثناء عمليات التدريب داخل الولايات المتحدة. أهم الدول المصنعة والحائزة للمسيرات. الصين الشعبية. تمكنت الصين من صنع 25 نوعاً من الطائرات بدون طيار، وقد كشفت عنها في عرض تجاري عام 2010 بعد 4 أعوام من إعلانها عن تصنيع أول طائرتين من نوع التروداكتيل وساور دراغون. ثم أعلنت عام 2018 عن البدء بتصنيع الطائرة دون طيار CH-7 المقرر إنتاجها عام 2022 بمواصفات تجعلها قادرة على التحليق إلى ارتفاع 13,000 متر وسرعة 571 ميلا في الساعة، ويمكنها بواسطة مخزون صاروخي وقنابل بعيدة المدى التعامل مع الأهداف الأرضية والبحرية. جمهورية إيران الإسلامية. تعد إيران إحدى دول الشرق الأوسط التي تشهد صناعتها في مجال الطائرات دون طيار تطوراً كبيراً، حيث أعلنت خلال العقد الأول من القرن الحالي عن إنتاج طائرة بدون طيار لأغراض استطلاعية. أسقطت واحدة منها في العراق عام 2009،
وفي عام 2013 أعلنت عن تطوير أكبر طائرة استطلاعية قتالية بدون طيار أطلقت عليها فترس بطول 7 أمتار ومدى طيران يصل إلى 2000 كيلومتر. وهنالك من يعزو تطور القدرات الإيرانية في هذا المجال إلى استحواذها على طائرة تجسس أمريكية دون طيار من طراز RQ-170 سنتينيل كانت قد أسقطتها أثناء اختراقها مجالها الجوي أواخر 2012، حيث تتمتع هذه الطائرة بتقنية بالغة السرية أنفقت عليها الولايات المتحدة ملايين الدولارات. الجمهورية التركية. خلال هذا العقد برزت تركيا بوصفها مصنعا ومصدرا منافسا للطائرات بدون طيار، وذلك بفضل النجاح الباهر لمسيرات بيرقدار في المعارك التي شاركت فيها في حرب أوكرانيا. وقد وفرت صناعتها الوطنية للجيش التركي مئات المسيرات الاستطلاعية وقتالية لتصبح واحدة من 6 دول في العالم تصنع هذه الطائرات. الدول العربية. لا تزال صناعة الطائرات بدون طيار في الدول العربية محدودة باستثناء الإمارات التي شرعت في ذلك منذ عام 2008 من خلال طائرات يبهون يونايتد 40 وعدد من نظائرها. وبالمثل فقد أنتجت الجزائر الطائرة بدون طيار أمل 1400 عام 2013، وقامت السعودية بصناعة الطائرة بدون طيار لونا كنسخة مقلدة لطائرة ألمانية تحمل ذات الاسم. وفي مصر أعلنت الهيئة العربية للتصنيع عام 2016 عن إنتاج طائرة بدون طيار من طراز نوت ASN 209. وفي نهاية الفيديو عزيزي المشاهد، برأيك هل انتهى زمن الطائرات المأهولة المقاتلة خاصة مع التطور السريع للمسيرات وانخفاض تكلفة تشغيلها؟